لازم يركز. طيب تخيل يركز معي يا صوت صالح نادر، أنا في وجه قاعد الله. يوجه رسالة لاخوه عبد الله، يبي بس يبدل الثوب. حلو، اخوه عبد الله وين؟ بارك أبو علي. في القادسية، يبعد عن أبو علي هنا بو. 70 كيلو، صح النوم. يبعد عن هنا 70 كيلو. دقيقة. هذه بس ابو الراي. هادي، ابو هادي، ابو فهمت هادي، علي؟ ابو هادي. انا اكلم صالح، ما لي علاقة، ما كلمتك ولا بيك. إيه بس انت قطعت حديثي، الله يقطع ما عبودك. بي اسمع. ما خلاص سولف. كلم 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 نادر، كلم. عبود. كلم ابريك. شوف ثوبي يجعلني مبكيك، انا اخذه الدوار رجع. ورده المغسلة، ثوبي لين جبته، تعال اخذه. والدوار رجع يا رجال. ابو نايف، ابو نايف طالع. الدوار رجع. دوار رجع. دوار عويره. الله اكبر، الله اكبر، موضوع يا سلام، الله يا الابداع. دوار الحزن والكآبة. ايش الابداع هذا؟ ده اللي انا ما ايوه. خل بس خل خل احنا نظبط احنا. لا لا لا، مكسور مكسور، صلحوه. تعال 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 تعال. حيا ادارتنا العظيمة والمسؤولين جميعهم بالادارة. شوية. يقول شوية مسامير. ما عليه ما عليه ما عليه، ابو نايف تزبطها. اهم شيء بس انه أهم صار شيء عندكم رجع. دوار يا عيال. شوف شوف شوف. اصبر اصبر. والله أحس إن انا قاعد حافظ يطق والله من عليه. المقاسات حقتها. اي الهادي رجعت لا. شوف العود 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 هذا. والله الباطل ان العود الباطل كان هذا في قشروب هنا بعد، كان في قشروب وش؟ ما عليك. في قشروب يعني. اي ما عليك، وصل وصل. هذا هو القشروب، هذا كان موجود. نجيب براد كبير هنا. بس 1 2 3 4 اشخاص بس. 4 اشخاص مع كرسي كذا بس مقابلهم. حلو. okay بس إيه. ما تكون زود. إيه. هاي جلسة لا حد يكثر. وانا باذن الله الديوانيه هذه ان شاء الله راح يكون بها قانون، النادر ممنوع من الدخول. وعايض. حايض. والله انه ممنوع، والله العلي العظيم انه ممنوع. تدري كم قعدنا على هذه؟ انت تذكر؟ اي والله تعبنا. تعبنا يا ولد، تعبنا. ساعة ساعة. لا لا تدعس، لا تدعس هنا. اسمع، هذه تشوف مربعات ابو حنيف، في وحدات زيها، عرفت؟ نجي نبدلها من نغير. حيك حيك. الله يواصل. عندي سؤال، عندي سؤال. سؤال يستحق الجواب. اذا من وين جبتوها لا تسال. انا جبتها معك يا غبي. صح. ازهاك ازهاك ابو نايف. لا السؤال هو ليش لا اللعبة والله يجيب. رجعوها؟ يعني وش المغزى؟ المغزى يا طال عمر السلامة المطالبات هذه. يرفعون ضغطنا؟ لا هذه المطالبات، المطالبات تجيب نتائجها. فعلا. طيب في مغزى ثاني. طالب في مغزى ثاني. عندك مطالب الادارة ما راح يقصرون معك بشيء. نظيفة رجعت ايش؟ مغبره. عادي عادي يا نغسلها رجال، هذا هي رجعت اليوم. بس. يا اخوي تعبت انا. معليش معليش. تعبت. الجراك اللي كنا رجعوا لك جميع التفاصيل. يا نادر نشبت لي فلجك. ما رجع شيء. هذه ابن حلال عاد انت تدقق. والله في واحد اعطيته جيكيتي وعطيته لبسي وعطيته ولا ردها محلها. جيكيتي هذه اعطيتها من انا، اعطيتها من سؤال نادر من اللي لبسها وراح يكشف. اسمع اسمع ايش رايك؟ هذه عشان هذه ما هي ما هي ما هي والله انها هي زرقاء. لا تقول اتحب. والله حبيبي عندي اقتراح، عندي اقتراح. نادر دام هنا يتكي هنا.